عبد النور. ايه حباه، شو يقول لهم عبد النور؟ كملنا صور، خليه الرئيس راه هارب. عبد النور، قول لهم اعطونا سكنه. قول لهم. قول لهم اعطونا سكنه، قول لهم اعطونا سكنه. ديك شو قال لك؟ شو قال لك؟ قول لهم فرجوا علينا، قول لهم اعطونا سكنه. قول لهم فرجوا علينا. قول امين، قول امين. قولوا امين، قولوا الله امين. يفرج علينا ان شاء الله. امين امين. الله يفرج آمين. علينا ان شاء قول لهم الله. اعطونا سكنه، عبد النور راهم يجيبوا فيه، قول لهم اعطونا هذا سكنه. منغولي مسكين. قول لهم اعطونا سكنه، قول لهم اعطونا مريض سكنه. مسكين asthmatique، والله لا مريض asthmatique، باش يخرجوا للسبيطار ما كاينش وين. ما هذا كاينش، بس ها. هذا تاني فوته هنا ما ما يهضر. جيت تخرج منها متراتين. هضر عبد النور. امي. فرجوا علينا، قولوا فيهم شايع عبد شايح الله، فيهم شايع شايع هنا. هنا. قول عمي تبون فرج علينا. قول عمي تبون. عمي تبون. قول اعطينا سكنه. قول امين ان شاء الله فرج علينا. امين يا ربي، امين. هالي يكون رجال يلين بالحطب، عمي واضح مسكين يلين بالحطب. هاي النوباني راهي جايه، مازال.